اول جية السوري واللبناني على تركيا ب 2024. اوف يا طوني، واخيرا وصلنا على تركيا بخير وسلامه. والله يا خيي يا يوسف مبين عليها بلد بتجنن. لكن انا جايبك على بلد اوروبيه. والله يا خيي يا يوسف، بس نحن هون شو بدنا نشتغل؟ لحد يسمعك هلا برحلونا. ليش يا خيي؟ انا طلعت من لبنان وانت طلعت من سوريا مشان نيجي لهون ونشتغل. اسكت، انا جايبك على بلد اوروبيه، هون ممنوع الشغل. انت ايش بدك؟ ايش بتتمنى؟ يا خيي بتمنى يصير معي مصاري واشتري iPhone 15. بيعطوك iPhone 16 وبيعطوك سياره وبيعطوك بيت. هي واحد طر لعنده. شو يا خيي؟ السلام عليكم. Ça va يا خيي، رواق. عليكم سلام، ne istiyorsunuz؟ خيي شو عم يقول؟ لك طوني، ولك عم قول نورتوا بلدكم، وايش بدكم؟ هو خدامكم. يوسف ترجم له وقول له انه لازمنا بيت ومصاري. ابي اخوي طوني جاي من لبنان وبده بيت وبده سياره وبده iPhone. Oğlum ne diyor lan, anlamıyorum ben. لك طوني، ولك عم بقول بدل البيت وبدل السياره بدي يعطينا فراري وفيلا. عن جد؟ Yes خيي yes. Oğlum size iş mi lazım؟ لك طوني، ولك عم بقول بده يجيب لنا iPhone 16 وبده يشربنا شيخلامو. جد؟